ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي سراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعبالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية وقتاش يا دنيا حكارة؟ كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك. مازال ما كملتش هدرتي. من وقتاش تيتكومبلوتي مع الجاكوار؟ هند هكا ديري تخرج من عندك هادي. ما رفتي والو عزين، والو. ايه ما رفت والو عزين، وراه عاجبني الحال. علاه كنت سامع بيا كي نحيت لي كلش. بابا زين نحالي كاع حقي وانت زدت كملت عليها. هذا هو مشكلتك انتيا، ها؟ الورث، الدراهم دراهم دراهم دراهم. اكي فرحانة درك، اكي bien. فرحانة باش؟ بشريكتك هذيك اللي كوليتها ب trafic، فرحانة باش؟ واش من trafic؟ هو اللي قال لك هكذا؟ تسمعي له ليه؟ تسمعي للجاكوار، تسمعي له. واش بكم تعيطوا؟ شوفي معاها، شوفي واش دارت لي الصباح. دارت يدها في يد الجاكوار، حابين يديو الشركة. انتيا من وقتاش تحطي يدك في يد فريد؟ ما كاش منها دادا. انا كنت حندير projet وحدي، ومن بعد جا جاكوار proposa لي هاد الخدمة، نقول لا لا شريكة بابا ما نخليهاش البراني. بصح هند بنتي كان حوايج ما تعرفيهمش، خطاك منه. يفهموني، قولوا لي راني بنت الدار، فهموني واش كاين. راح لي كلش ضربه وحده. خممت فيا واش كان صاري فيا، خممت واش كنت حاسه. لا لا انا نعرف عفسه. بابا وخويا نحاولي حقي، جاكوار رجعوا. كي حابة تعرفي؟ انا حابة نعرف. عم بالك انا نكرهك، ها؟ بابا الله يرحمه نحاك من الشركة parce que فيها مشاكل كبار، سمعتي؟ ما حبش يورثهم لك. كالعادة فارس، فارس هو اللي يرفد كاع la responsabilité. عم بالك انا نكرهك، بصح انت ديما تخمي على روحك. لا لا واش من responsabilité؟ الحاجة الاولى اللي درتها حاوسني من الخدمة قدام كاع الناس، ما قلتليش، دليتني. على بالك كيفاش عشتها ولا لا؟ لا نحيت لي كلش، بابا راح، ماهيش قضية تاع دراهم، مانيش زيادة عندكم. وانا خرجت فحله عليك. طلع ال contrat انا والجاكوار، تشوف بلي les parts 50% تاوعك انت درتهم على اسمك parce que انت خويا. هند بنتي تبعي خوك. خلاص ما تزيدوش عليها، اللي صرا صرا. انا au moins رجعت نص شركة تاع بابا وزدت درتها على اسمه. فارس واش بيك؟ روح روح تقعد، روح روح ولدي، روح اقعد اقعد اقعد، ما تقلقش روحك، ما تقلقش روحك. ما هو اللي راه يحوس عليا، حوس عليا، حوس على المشاكل، دوك يلقاني. هند اخر وحده كنت نستنى من على الضربة. انتوما ولادي لو كان جاتني منكم الضربة normal، بصح هند. يما هند خاطيها ما كاش على بالها. انا اللي ديتها عند بابا باش تبيع ذهبها. كيفاش؟ بابا هو اللي proposa لها باش تخدم معاه، انا قلت له يعاونها برك. حتى الدار ما كانش حاب يشريها، هند اللي قنعته باش يشريها وتبقى لك ليك. هند حبت تعاونك يما. Malgré ça ما كانش تتبعو ولو كان يفرش لها الطريق ذهب. يما هذا اللي كي تحكي عليه بابانا ماشي عدونا. اسكت انت سبب الهم اللي راني فيه. ما نسكتش، حيتنا كامل احنا نسمعوا باباكم فيه باباكم عليه. مهدي وليت تعلي عليا صوتك؟ يما مانيش نعلي في صوتي، راني نفهم فيك بلي خلاص شركة فسدت راحت faillite، خلاص خسرنا كلش يما، وبابا خاطئ او يعاون فينا برك. هو سبب المشاكل كامل، هو اللي فلسها. الشركة نتوما اللي فلستوها يما، نتوما اللي رحتوا بنيتو des appartements dans des terrains وبنيتو وما عندكمش droit تبنيو لتما. بابا خاطئ، هي كان في الحبس déjà، ما باليش même علاش كان في الحبس. هذا بديت نفهم. واش بديت تفهم يا الفاهم؟ فهمت باللي بابا واش كنتو تحكوا لنا عليه من قبل كاع ما كانش منه. ايوا كيما نعاود لك ونفهمك مليح. شاف كل شيء راه واجد، و transfert راه يندار le 13 في الليل كيما قلت انت. مليح مليح. صح est-ce que نقدروا ن concentrer و مع العرس؟ هي c'était prévu خطبه. لا لا، خير البر عاجله. طفلة راهي قابلة، باباها قابل، ولاد يحبوا بعضهم، عليه نعطلوهم، خليهم يتمتعوا بحياتهم. ايه بصح هكذا رانا في risque. واش بال risque؟ لو كان يصدموا علينا. ها؟ رايحين يصدموا علينا. الو فارس الزين، لاباس؟ ريحت شوية؟ مليح. لا لا هند ما تقلقش عليها، راني معها. المهم راك معروض غدوة على الخطبة تاع مهدي، ووجد روحك من على سمانة تجيك السلعة 13 شهر على طريق الجبل. آية الله. هذا وين بدات تبالي. يا راجل خصني القضيان. واش حبيتيني ندير لك؟ وليدك دار الطوموبيل مازال ما ولاش. وانا واش نواسي الناس قريب يوصلوا. واش كاين؟ ماما نعيط لياسر. ما سمعتينيش؟ انا نسحق القضيان ماشي باش ن déplacer يا بنتي. هي justement ياسر تلقاي فيها كلشي، تقدري déplacer، تقدري ت commander من restaurant، وتقدري حتى تشري من la supérette تاعهم. اي فرات عليك على التليفون. خلاص دوك نفري كلش، ما تبهدلونيش برك. هيا امشي يا بنتي امشي. هيا عزوز علاش الكحل؟ لبسه كاع اللي عندك بانت لك على الكحل. راني مليحة راني رايحة. انا نروح نخطب وليدي بالسيف، فرحتي الاولى وخسروها ليه. بصح بالك فيها خير، شرب باش فيها خير. هيا تضحكي، البارح كنتي في مشكلة اليوم راكي في فرح. شوفي انت ما على بالك بحتى حاجة، انت تاني راني زعفانه عليك. بديتي يا عزوز، وانا علاش تزعفي عليا؟ انا كبيرة ونعرف صلاحي. فارس هو اللي دار لي هكا، ما خلاليش ال choix. صح ديري فيا confiance، ما تثقيش فيا. انت ندير فيك confiance بصح هو jamais. الله يبارك. على خياتي، الله يبارك. وهذيك واش جابها؟ راكي تشوفي شو يدير فيا؟ هيا جماعة هيا، قلت جا واستنى. هيا هيا فيا. خويا مبروك علينا وعليكم. الله يبارك فيك، متشرفين بك. شرف لينا، شرف لينا، ربي يحفظك. شوف سي جلالي، دوك رانا عائلة واحدة، ها، وما بيناتناش بروتوكول. ولاد راهم صغار وجايين للدنيا، ماذا بينا نسهلوها، وكما يقولوا خير البر عاجله. هاكا، وما نكذبش عليك، أني مزروب باش نفرح بولدي الكبير. آسيا هتكون بنتي، أنا ما عنديش البنات، بصح ربي رزقني بلالاهم. الله يبارك فيك وربي يحفظك. عايشك يا خويا. ما لما نطولوهاش، نديرو كلش هاد السمانة إن شاء الله، و le 13 نديرو العرس بربي وخليهم يفرحوا ويتمتعوا. ماذا بيا سي فريد. بصح هادي مسألة وقت، كريو صالة وكاين بزاف الأمور واحد أخرين. يا سي جلالي يا أخي، قلنا درك احنا رانا عائلة وما كاش بروتوكول بيناتنا. أنا نتكفل بكلش أخويا، الصالة ما نحتاجوهاش، والعرس نديروه في الفيلا، وكاين اللي تساخر ربي. جا الفيلا هاني كتبتها المهدي والخوه، نتكلوا على ربي. واش حاب نقول لك، اللي صعيب نسهلو، ورانا موافقين على كل حال. ربي يبارك فيك. هيا هيا، مبروك عليك، مبروك عليك. سلم على عمك، البركة عليك. Rendez-vous le 13 في الليل في طريق الجبل، هو جايب معاه الذهب كاع، ايه فواجه وحده، c'est l'occasion ou jamais، parce que راح يكون لاهي بعرس وليدو. يعطيك الصحة. أنا نكون تما، غير يتحرك نسيني عليه. لا لا، ماهوش يبلفي، هو عنده غير حمزة يتكل عليه. لو كان ما يكونش حاضر حمزة تما رانا ملاح. المهم تما وجدوا رواحكم. صح. نسينا السمن اللي باش نديرو به الطعام. كيفاش انا ننسى السمن تاعنا؟ زهره روحي جيبيه لها. شحال تحقي؟ زوج. هذا ما كان. هاكي الاولى ولا deuxième. هذا bon courage. الله الله على اللولاوي. اسمعوا البقلاوه بالطبع، الله يسلم. واش الكآبة؟ عزوز الناس كاع راهي برا تستنى، عيب وما نطلع عليهم. ما ندخل ما نشوف ما نحضر. هي دخلت هاد الدار بلا ضايع، خليها تشبع بالعرس. ما شفتهاش كيفاش كانت تخسر بيا بالنص عين. علاش راك تعمل راسك بيها؟ عزوز في بالي شطحة انا وياك تفاجئ على القلب. هيا نخرج. وراي هذيك عزوز الواعره القبيحة اللي نعرفها. عزوز اللي تعرفيها كسروا لها جناحها وطيحوا لها بنيفها. غير هذه اللي ما تصراش. وإلا صح كاينه ما ترونديش عزوز. كون جيت منك نخرج نحزم نشطح ندير حاله. هيا خلاص في عرسك ندير حاله نولول نشطح. يا عزوز نعرسي annulé. فؤاد ما زادش بان. بحر عليه، على كاين غير هو. انا لو كان جات ليا نزوجك لرضا هكذا نديرو راس راس ونتحاماو عليها. نتحاماو عليها بلا ما نتزوج برضا عزوز. نوضي نروحو نشطحو، كلي شوية بقلاوه. ما جانيش. صحة الضحك. يا هلي عدلوني راني نسعى في المكتوب، ناوي ان شاء الله نتوب. غرام قاسنين الشاب والجرح لا بغا يبرى. بالصيام محوط بيا ولا قبلت له الهروب، حتى رجعت له مكسور. عطيت ماينا ورضيت بغلبو زادني تفيات. ترى ينوي حتى يجيني مزروب ونمسي فوق ضروب. بعد ما نعشقي وضربو القرى من الناس، فيه صعيب فيه رهيب طري فيه كل عيوب. الخلق ما يلوم حبوب جميع اللي قاس كيفي كيهرس وتهرب. الله يهلي عدلوني راني نسعى في المكتوب، ناوي ان شاء الله نتوب. راه قاسنين الشاب والجرح لا بغا يبرى. الله يهلي عدلوني راني نسعى في المكتوب، ناوي ان شاء الله نتوب. راه قاسنين الشاب الجرح لا بغا يبرى. عزيز عليا سيد رسول الله، عزيز عليا اه يا سيدي عزيز عليا عز من والدي عدلي. ردي بالك على حياتك وهناك. طول عمري تمنيتك عروسة لرضا، بصح على بالي ما تحبهاش. ماشي ما نحبوش عزوز، نحبو رضا بصح من قلبك عند فؤاد. هند تبعي قلبك، ما تسمعي لحتى واحد، واحد ما راح يعيش لك حياتك. يا سيدي رسول الله، انت الحبيب حبيب قلبي على تشريف. سنين يا سيدي وصل الرسول الله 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 يا مولاي يا مولانا يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولانا يا الله. زواني رسول الله راني فريتها شاف يا ودي لو كان تشوف ما عليه، ما يدخل يشوف حتى واحد غير وين جيت ميتة. غميتني فؤاد، قصر شوية، خرجتني من الدار باش تقعد ساكت. والله ما على بالي يا خو، صح مانيش نحس روحي مليح. علاه وش بيك؟ وش راه مقلقك؟ والو. فهمت وش كاين. دوك تفهم. وين خو؟ OK نحكي لك كلش بصح ما تسمعش فيا. هند عمري ولا خممت نسمع فيك. أنا نحبك هند، وحياتي بلا بيك ما عندها حتى معنى. هاك sûr انت قلتها الاول. أنا تنحبك وعمري لا عرفت نحب، ولا غلطت معاك اسمح لي. ما سمعتش عاودي لي؟ اسمح لي فؤاد. ايوه هاك تضحك. كاش بيتزا carrée تحت التليفون هاكا l'entrée. صحيت. ما تقوليش جاية تقعد معايا في طبله واحدة وتقابلني. معليش يما عروسه جديدة. اسكت انت، ما تجيش تدبر عليا، déjà راني حملتها بالسيف. صباح الخير عليكم. صباح الخير اسيا، تفضلي ريحي. ومهدي ما يجيش يشرب معنا قهوة؟ لا مهدي خرج عنده نص ساعة ما يخرج. خرج وين راح؟ ما على باليش، لحق له message، لحقوا له des photos، ما خلانيش نشوفهم. وسمعته هضر في التليفون قال oui fiston في ال dépôt. بعد لبس حوايجو وخرج. هادي واش قلتي؟ فيستون. رضا شكون هذا فيستون؟ تعرفوا؟ واش كاين؟ oui مهدي وراك؟ راني رايح لل dépôt عند فيستون، لازم اليوم نفريها معاه، يا فيه يا فيا. مهدي كلمي روحك، ما دير والو، راني جاي. راني جاية، ما تبوجيش، ريح تما. وين راك رايح؟ رضا واش كاين؟ كان والو يما. شو صار؟ ما فهمتش. وراه فيستون. مهدي ما ديرليش مشاكل، ما بعثلكش تصاورو باش تجي تضربو. نعاودلكش الهضرة، وراه فيستون. مهدي سي جاكوار قال حتى واحد ما يتوشيه. فيستون وين راه؟ حل باب ناس. مهدي واش راك داير؟ حل باب! مهدي واش راك داير؟ سي جاكوار قال ما يدلنا عليه. حل الباب ناس. اخرج. دي الجماعة واخرج، ما نسحق حتى واحد يقعد هنا. راني جيت نحاسبك راسي وراسك. مهدي حما واه مهدي ارمي الموس خويا، ارمي الموس خلاص كمل روحك ما كان والو. رضا يا ميس، رضا هضر معايا، شوف فيا رضا. ماس ماس تنفس خويا. يا يما لا اله الا محمد رسول الله، لا اله الا محمد رسول الله. حمزة هضرة وهي حمزة. تخلطت عليا دادا، مشاكل وضربات من كل جهة، وزاد خرجت لي هند بهاد الخرجه هادي. ما تقلقش روحك فارس، الله لا يردها شركة النحس، وتهنيت منهم ونجرتهم. انا نقول لك هند راح تخدم مع الجاكوار، تقولي لي تهنيت منهم. إيه عندك الحق، انت ما تعرفيه الجاكوار هذاك. نعرفو فارس، نعرفو ونعرفو مليح. جاكوار هذاك جاكوار ما هيتوش من هاد ال sujet. هند ديري العقل. هاني دايرة العقل دادا، وراح نقول له بلي ما فيهاش، ما حش نخدم معاه. les problèmes تاعو والشركة تاعو ما عندي ما ندير بها، راح ندير projet وحدي. انت ما تقلقش، خلاص ما حش نخدم معاه. انا ما كيش مقلقتني انتيا، قلقني هو اللي profita l'occasion باش يدخل بيناتنا. انا ما يدخلش بيناتنا، الباب كانت محلولة. فارس شوف يدي. شبي؟ مانيش لابسه خاتم. الا عندك الوقت هاد الايامات يجوا فؤاد وباباه يهضروا معاك باه يوفيسياليزيو، عاودنا كلش من ال zéro. واش رايكم؟ درتي الصواب، يعطيك الصحة هند، اللي قلنا نفرحوا شوية في هاد الدار. ماشي هضرت معاك عزيزة على رضا؟ فارس هم جايين هاد الايامات، واش نقول لهم؟ تسمى انتيا نقبل فؤاد نتاعك هذا يا تراي تخدمي مع جاكوار. انا واحد ما يلوي لي يدي، خلي لي شوية وقت نخمم ومن بعد نقصرو. شوية وقت؟ نعاودو الحكاية فارس. دادا دادا راكي تسمعي، راكي شاهده، هو اللي دا ماشي انا. لا لا يا لطيف يا لطيف على صباح ربي. ورضا وش بيه؟ صحة صحة راني جاي راني جاي. وش بيه رضا؟ غير الخير وش كاين؟ رضا ضربوه بموس. يا لطيف يا لطيف. وفي السبيطار. كيفاش راهو؟ راهوش مليح كاع. دادا هيا هيا. الصبر يروح معاكم. هيا نروح عند عزيز. واش صار؟ ورا رضا مهدي مهدي عليه تروح عليه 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 ولدي. شاف بلع فمك، وصيتكم واحد ما يدخل تم، واحد ما يدخل ال dépôt. مهدي وليدي علاه علاه وليدي تروح لل dépôt علاه؟ البارح كان عرسك، علاه علاه مهدي علاه وليدي علاه ديروا لي هاك؟ انا نخبي فيكم تحت جناحي وانتم تغرقوني. علاه مهدي علاه وليدي علاه علاه وليدي بقيتوا لي غير انتم في الدنيا علاه. وش درت انا؟ وش درت؟ خرجت على جالكم، درك تروحوا لي بالواحد. ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي سراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتوا بينا قتلتوا فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتوا فينا راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعبالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتوا في الكبدة كي غبنتوا الولية، وقتاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة. ردي بالك على حياتك وهناك.